السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم أصدقائي. هنعمل النهاردة مع بعض إن شاء الله السمك المكريل المقلي، وهنعمل جنبه رز الصيادية الخطير، وطبعا معاه السلطة، ده شيء أساسي. نبتدي ونقول بسم الله ونشوف أول حاجة معانا هنعمل إيه. أول حاجة معانا سمك مكريل، هناخده هننضفه كويس وهنغسله وننقعه في محلول النقع بتاعه يكون زي الفل ومفيش اي ريحة زفارة. اعمل بقى جنبيه الرز على ما يتنقع شوية. حطينا زيت وبعدين نزلنا بالبصلة بتاعتنا، وهنحمر بقى في البصلة كده حلو قوي. طبعا لازم تاخد لون، يعني مش ذهبي، لا اغمق كمان، علشان تدينا لون حلو للرز. كل ما نغمقها كل ما تدينا لون حلو قوي للرز، لكن طبعا مش هنحرقها. هننزل بقى بعد ما خدت اللون ده، ننزل معاها كده بفلفل بلدي متقطع صغير وفلفل حامي كمان متقطع لو انتوا حابين فلفل حامي. نقلب بقى كل الكلام ده لحد ما يمتزج كده مع بعضه والبصل ياخد اللون اللي انا عاوزاه. كده خلاص ننزل بقى بالرز البلدي المصري بتاعنا ونقلب الكلام ده حلو ده في بعضه، وبعدين ننزل بالمية. وهحط بقى التوابل بتاعتي. معايا فلفل اسود، معايا بابريكا، ومعايا زبيب. انا بحب احط زبيب على الرز الصيادية بس ده طبعا اختياري. وبعدين هنحط كمان الملح طبعا والكمون، وكمان لو تحب شوية سكر علشان الحموضة. خلاص كده تمام، قلبنا بقى الكلام الحلو ده وظبطنا المية بتاعتنا مظبوط. هنغطي بقى على الرز ونسيبه كده يتشرب مع بعضه ويستوي. على ما الرز يستوي نبتدي احنا بقى في تحمير السمك. طبعا السمك خلاص صفيناه كويس وجهزنا له بقى الدقة بتاعته كده، اللي هي عبارة عن شبت، فلفل بلدي، توم، ليمون، كمون، كزبرة جافة. وعملت كل الكلام ده مع بعضه كده وطحنته كويس. واعمل بقى خلطة الدقيق. الدقيق انا بزود عليه كركم. الكركم بيخلي لون السمك فاتح مش بيغمق معايا. فمعلقة كركم كده ونقلبها في الدقيق. لو حابة مقرمش من بره ممكن كمان تزودي معلقة نشا. نقلب بقى الدقيق في بعضه ونبتدي خلاص احنا كده حشينا السمك بالخلطة بتاعتنا. نبتدي بقى ان احنا نغلفه بالدقيق كويس جدا. طبعا التتبيلة فيها ملح اساسي، انا نسيت اقول الملح. غلفنا بقى الدقيق كده من كل اتجاه، مش هنسيب مكان مفهوش دقيق. وطبعا نضغط عشان التتبيلة ما تخرجش بره. وفي طاسة على النار في زيت سخن هننزل بقى بالسمك بتاعنا في الزيت. كده خلصنا كل الكمية، نقول بقى بسم الله وننزل في الزيت. هنزل السمك بتاعي وبعد كده ههدي النار شوية، يعني نص، تبقى مش عالية قوي ومش طبعا هادية قوي عشان ما يشربش مني زيت، بس عشان ما ياخدش لون من بره وهو لسه طري. هنهدي الدنيا شوية، تبقى النار كده وسط. على ما يبتدي يحمر كويس ممكن نعليها عشان ما يشربش معانا زيت ويبقى مقرمش. حطينا كل الكمية معانا في الزيت وهنقلب طبعا لما ياخد اللون بتاعه وكده تمام. طلعنا اول حاجة معانا والباقي بقى قلبناه على ما ياخد اللون كويس جدا. خرجنا بقى الكمية كلها. وادي بقى شكل الرز الجميل بعد ما عمل قد ايه، واخد لون حلو قوي. وخلاص اكلنا كده جاهز، السمك جاهز، الرز، وعملنا السلطة بلدي، وعملنا كمان سلطة الطحينة. وبالهنا والشفا. لو عجبتكم الوصفة ما تنسوناش باللايك والشير وسبسكرايب للقناة، وقولوا لنا رأيكم في الوصفة لو جربتوها. واشوفكم في فيديو جديد ووصفة جديدة من وصفات أكلة ماما. سلام.